لا يغتر الإنسان بالدنيا مهما كانت، نهايته جمجمة ملحوشة بالطريق. لو المسلم يقرأ كلام الله سبحان الله، كلام الله بخلي الإنسان ينتبه. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. المسلم في غفلة عن الموت، عن لقاء الله وعن الحساب، فإذا مات فبصرك اليوم حديد، صار يرى الآخرة نصب عينيه. لذلك ما هي الدنيا محمد؟ ما هي الدنيا؟ نتاج شو هي الدنيا؟ يا ترى الدنيا هي المصاري، الجاه، الملك، الأكل، الشرب؟ شو هذا الدنيا؟ الدنيا خلق خلقه الله يشغل الإنسان عن الله، فكل ما شغلك عن الله فهو دنيا، وإن كانت صلاة، وإن كان صياما، إذا شغلك عن الله فهو دنيا. وكل ما قربك إلى الله فهو آخرة، وإن كان مالا أو جاها. سيدنا عثمان كان صاحب مال لكن كان صاحب دنيا. عبد الرحمن بن عوف كان صاحب مال لكن كان صاحب دنيا؟ لا، كان صاحب آخر، لأنه استعمل ماله في خدمة الإسلام. فهذا لما سيدنا أبو بكر قعد مع سيدنا عثمان قبل الإسلام، قعد معه سيدنا أبو بكر، حدثوا عن النبي عليه الصلاة والسلام من عشية لحد بكرة، هو عم يحاكي عن النبي عليه الصلاة والسلام. فلما أصبح الصباح قام عثمان فجمع المال وأتى به إلى النبي عليه الصلاة والسلام. أي نتيجة الجلسة: يا رسول الله، هذا مالي صدق في محبة الله، خذه. فتبسم النبي عليه الصلاة والسلام وقال: يا عثمان، لقد أتاني الآن جبريل آنفا، هلا كان عندي جبريل فأخبرني بأنك كنز الإسلام، رد إليك مالك فإذا احتجنا إليه طلبناه منك. كنز الإسلام خليه عندك. صارت غزوة تبوك، الجمل ثاني، الجمل ثالثة في سبيل الله بأحسابها وأقتابها وكل محملة في سبيل الله، وجاب 10,000 دينار ذهب صبهم في حضن النبي عليه الصلاة والسلام. 3,000 جمل و10,000 ليرة ذهب. فالنبي صار يغرف الذهب بإيده ويرفع إيده ويميلها، يعني طن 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 عم يطنطنوا، يرد يرفع إيده ويرد ويقول: اللهم إني أمسيت